بس مسي صبح صبح هو مساء بس النهاردة أول فيديو براول ستارز عموما يعني وهنلعب بأبطال ماكس بس. يلا نبدأ بأول جيم. مش ناوي. الله حلوة الخريطة دي بحبها جدا. بس بقى باري خلصت كده يا جماعة، مش محتاجة يعني شغل كده. وطبعا النت لازم اعمل له دور في الموقف. اديه اللي على فرانك ماشي. اصحى يا لامك صاحبي. طب يا جماعة كده هون اكيد يعني لازم نفوز. خلصنا كده هون، تيجي نلعب بمين تاني؟ جيت. طبعا انا ما بشحنش. طبعا ما بحبش نيتا، بس الستار باور دي جامدة. وبكره تبقى جيسي قدامي، بكره جيسي تبقى العدو بتاعي. حلو ايه ده؟ يعني دي اللي اتقدمت فيها؟ احنا نعملها من على اخرها يا جدع، وبتبقى عاوزين كمان، انما ايه دي؟ اه اه شفت جيسي عامله ازاي؟ حاجه كده. جامدين قوي، جيسي مجمده الموضوع لو كان معاه سوبر كان جان جون وبس. خلاص خسرنا. معلش يا جماعه معلش. بصور كده واقعي بقى. يخسانيت هيخس. ما عملش حاجه يعني، ده عشان بس جيسي اللي موجوده كده. عشان ميرسي شكرا. لايك في وقت دي نلعب ببارلي. ومن الأحلى دي أحلى بالدمج 1000. وشنط كتير يعني، مش عشان مش عاوزين نطول الموضوع معاكم. يعني حول ولا قوة إلا بالله. لا ده انتوا متعرفونيش بقى. اوف بقى. حول ولا قوة إلا بالله. بس هنلعب بمورتيس، اني مش شاطر اوي بمورتيس يعني. بديل بس تمام يعني، استحملوني وانا خايف. لازم يبقى كارل وبي معايا، او ساندي وكارل. ايه ده اللي انا بعمله ده؟ معلش يا جماعه نوب شويه في البتاع ده.
طب ليه يعني؟ بظهري قريب مني. اها. ايه الحظ ده؟ اسكتوا بصور. هنمشي بقى ازاي؟ يخرب بيتك ليه يعني كده؟ عاش عاش. والله ساعات بعمل بيه شغل جامد بس مش عارف بعمل بالظبط. طبعا يا جماعة كده نكون انتهينا من الفيديو النهاردة. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتظبطوني بقى وكده. هو كان نفسي افتح صندوق معاكم بس للأسف بقى الموبايل اهو هيفصل. عاوزين حاجة اقولولي متكسفوش، كلنا اخوات يعني. ها قررت عاوزين ايه؟ عاوزين ايه؟ اكتب لي في التعليقات هو انت تعليق حلو يشجعني. سلام.